السلام عليكم ورحمة الله، رمضان مبارك كريم. على كل حال رانا دائما في جزيرة رومبوك. كاين واحد ال resort هنايا ماشي الأقدم، من أقدم resort في جزيرة لومبوك. رانا تقريبا سنقيقي حوالي. إن شاء الله مور رمضان راح نأجر غرفة لهنايا حوالي 24 ساعة ونشاركها معكم. على كل حال هنا معروف البحر هذا، معروف المكان هذا، الشاطئ هذا معروف ب les surfeurs، ال surf. نعم، شوفوا الموجة هنا دائما على العام طول السنة. اليوم زعما اليوم يعتبر باللي شاطئ البحر راهو هادئ، mais هذه المنطقة دائما فيها الموجة دائما. هاي فارغة رمضان. نعم.